اليوم إن شاء الله سوف ندرس معنا مقام آخر وهو سهل جدا وأنا أقول لكم وأنتم تعلمون. أنتم جميعا تؤذنون بالصلاة صحيح؟ كيف تؤذنون؟ الله أكبر نعم. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا حي على الصلاة حي على الصلاة
أحسنتم بارك الله فيكم وعليكم الله. والله يعني إذا استمع واحد من الخارج لم يبكي سبحان الله. هذا الأسلوب وهذا الأداء تصويره ما التصوير؟ الشيخ السيد كريم الله الهاشمي هو شيء إذا فقد شيء لو فقدت شيء ماذا تفعل؟ حزن هكذا وتظل تفكر وتتحسر. مثلا الشيخ إبراهيم إذا فعل شيئا جاء منه بطريق الخطأ ماذا يفعل؟ يندم ما شاء الله يندم ويقول لماذا أنا فعلت هذا ويندم ويعود إلى الله ويرجع إلى الله ويبكي ويتحسر على ما صدر منه. صحيح؟ صحيح. القرآن العظيم مليء بآيات التوبة وآيات الرجوع وآيات الندم. تتمثل فيه عندما تسمع في القرآن يا ليتني ماذا تفيد؟ كلمة يا ليتني الحسرة الندم الرجوع. يا ويلتى أعجزت أن أكون يا ليتني كنت ترابا يا ليتني قدمت لحياتي. هذه آيات تفيد الحسرة الندامة الرجوع إلى الله والتوبة. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله القرآن العظيم مليء بهذه الآيات. فكيف نقرأ